بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس التاسع. تدريبات على التنوين وأحرف المد الثلاثة وحرفي اللين. همزة فتحة ألف آ، ميم فتحة ما آم، نون فتحة ن آمن، همزة فتحة ألف آ، واو فتحة ألف صغيرة وا آوا، همزة فتحة ألف آ، نون كسرة ني آني، يا فتحة ي آنية، تا كسرتين تن آنية، همزة كسرة يا صغيرة إي، لام فتحة ألف صغيرة لا إي لا، فا كسرة في إي لا في، همزة فتحة يا سكون أي، نون فتحة ن أين، با كسرة بي، ها كسرة يا صغيرة هي به، جيم فتحة ألف مد جا، همزة فتحة أ جاء، جيم كسرة يا مد جي، همزة فتحة أ جيء، جيم ضمة واو سكون جو، عين كسرتين عن جوع، خا فتحة واو سكون خو، فا كسرتين فن خوف، خا فتحة يا سكون خي، را ضمتين رن خير، دال فتحة ألف دا، واو ضمة واو صغيرة وو داوو، دال ضمة دو داوود، ذال فتحة ألف صغيرة ذا، لام كسرة لي ذالي، كاف فتحة ك ذلك، را فتحة را، ضاد ضمة واو سكون ضو رضو، شين فتحة ألف مد شا، همزة فتحة أ شاء، ميم فتحة ألف صغيرة ما، لام كسرة لي مالي، كاف كسرة كي مالكي، شين فتحة يا سكون شي، همزة كسرتين إن شيء، طا فتحة طا، غين فتحة ألف صغيرة غا طغى،
طغوا طيرا عاد على عين فيه قال قول كان كيدا كيف لوح ليس مالا نارا ماء ويل يوم يا فتحة يا را فتحة را يرى ها ضمة واو صغيرة هو يره حاسد حافظ دافق شاهد عابد